السلام عليكم ورحمة الله. مع ترونيكس وجبنا لكم باك دو ريباراسيون اللي قلنا عليه باك دو ريباراسيون في 1. هذا الباك دو ريباراسيون ستاندار فيه مختلف لي سيركوي دو ريباراسيون اللي لازم يكونوا في الورشة، ودرنا لا ليست هذه اللي فيها الريفيرونس تاع لي سيركوي. كل سيركوي عندها ريفيرونس تاعها هنا، وعندنا لو رول تاعها وين تركب، وعندها السعر تاعها كيما راكم تشوفوا هنا. سعر درناه شويه سبيسيال مع الكونتيتي تاع كل قطعة. في النهاية عندك 18 قطعة و 18 سيركوي، وإجمالي القطع هو 38 قطعة. الباك دو ريباراسيون هذا اللي قلنا عليه في 1 لازم يكون في كل ورشة باش يغطي معظم الاحتياجات، ماشي كامل الاحتياجات. وبإذن الله نديرو إن شاء الله باك دو ريباراسيون واحد خلاف يجي قل من هذا، ونديرو باك دو ريباراسيون واحد آخر يكون شويه لجماعه للمحترفين ان شاء الله يا ربي. هذا الباك دو ريباراسيون كما قلنا فيه 18 سيركوي 38 قطعه، يكون السعر تاعو 2,140,000. هذا الباك نفتحو مع بعضنا. هذا هم لي سيركوي كامل اللي لازم يكونوا في الورشه ان شاء الله، وان شاء الله يغطيو معظم الاحتياجات تاع ريباراسيون كالكيلاتور. وباذن الله نحاولوا كيفاش نديروا باك يكون لجماعه المحترفين ان شاء الله يا ربي. بالتوفيق، والرقم ان شاء الله نخليوه في اخر الفيديو.